السلام خوت، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا في احسن احوال يا ربي. كيف ما كتشوفوا اخوتي، اسمحوا لي ان عندي مشكل في البوق باقي ما جانيش. حاولت نستعمل، كنخسر لي الاول، حاولت نستعمل هاتف اخر كنخدم عنه الهاتف. اسمحوا لي. المهم اخوتي، القصه ديالنا هي قصه رحمه مودن. كما كتشوفوا كيفاش رحمه كانت من عاملة نظافة متوسطة إلى سيدة أعمال. القصة ديالها صراحة شحال من واحد مشوق يسمعها، وكنتمناكم تسمعوها وتشوقوا وتكون عندكم رغبة بحال هاد السيدة. مهم بقاو معايا، غتسمعوا القصة كيفاش بدات وكيفاش حتى كملات حتى ولات سيدة أعمال. بقاو معايا. القصة ديالنا هي رحمة المدن. رحمة المدن مغربية من مدينة طنجة. السن ديالها زادت 1963، والاب ديالها كان امام مسجد. عائلة محافظة. الاب ديالها كان انسان متفتح، ما كانش يقول لبنته ديري الزيف ولا ديري هادي ولا حتى حاجه. كان انسان، وهكاك رحمه كانت تحتفظ الاب ديالها، تحترمه كل شيء. ولكن الام ديالها كانت دائما كيف ما كتشوفوا، دائما شي واحد من الوالدين تيكون شويه مزيان الوليدات ديالو. كانت الام ديالها كتقول لها لا، خصك تلبسي، خصك هادي حشومه، الاب ديالك امام وهادي. ولكن رحمه كانت تسمع الهضره. واحد رحمه كان دائما حلم ديالها تهاجر البلاد، ما تبقاش في المغرب، تمشي لاوروبا. كان الحلم ديالها حلمها كبير. المهم جا واحد الوقت، جات رحمه واحد، جا واحد من هولندا، وكان باغي عجباتو، قال لها، جا طلب ايدها من عند والديها، ولكن رحمه كانت باغا. المهم كانوا عائلتها رافضين ان الحكم ديال عندها 16 سنه وما بغاوش. قال لهم صافي، انا هذه بغيتها، غادي انا متخافوش عليها، راه كلشي انا غنتهلا فيها وكلشي. وهكاك مشات رحمه. الوالد ديالها قبل وقال لهم واخا ماشي مشكل. هي هذيك رحمه في السن ديال 16 سنه كانت مشات لهولندا هي الجوز ديالها. بقات واحد المده، حملات، كانت هذيك الساعه عندها شي 7 شهور حامله بالابن الاول ديالها. المهم دخلت للعمل، كانت راجلها كان رافض العمل ديالها باش تخدم، ولكن كانت هي دائما كتقول لي ضروري ضروري بغيت نخدم. بقات عليه، صافي غادي ندخل، علاش صافي ضروري هاد. المهم بقات بزاف حتى دخلات العمل فين كاين راجلها، لان راجلها كان تيخدم في التنظيف. راجل تينظف برا، كيمسح كلشي، وحتى هي خدمت نفس الخدمه ديالو. ولكن رحمه بقات شاده الخدمه ديالها. بقى بشويه كيستعملوا مع الاشاره، بشويه ان ما كانش تعرف اللغه الهولنديه. هي هذيك رحمه دخلت المدرسه، قرات في المدرسه، درست اللغه، شدات شويه اللغه، وبقات حتى دوزت 20 سنه في هذاك العمل. ولاو الناس كلشي كيعرفها بالخلوقه، كيعرفها بالانسانه اللي عندها كلمه، انسانه اللي ما كتغش في خدم العمل ديالها. خلوقه، مهم جميع الوصفات. كيف ما كتشوفوا واحد الوقت، رحمه سنه 97 جا واحد، المهم جا الشركه من الخدامه هي رحمه كانت ما عطوهاش الترقيه، ورغم ذلك في امستردام كانت معروفه. جات عند المدير ديالها قالت لهم كيفاش انا ما عطيتونيش الترقيه، وجا واحد من ورايا وعينته رئيس في التنظيف وعطيته، وانا مكتوبه سميتي في اللائحه في هولندا، المهم في امستردام فين ساكنين. المهم هي هذيك تمات، عطاتهم الورقه ان غادي تخرج، ما تبقاش خدامه. خرجات. ولكن رحمه المهم كانت مشات. كما كتشوفوا حنا المغاربه دائما ملي كنخرجوا كنبغيو نسلموا على الناس اللي كنعرفوا على كل شيء. رحمه مشات سلمات على واحد المدرسه اللي فيها واحد المديره كانت تنظفها. رحمه قالت لها غادي نمشي صافي راني، قالت لها علاش كيفاش 20 سنه، قالت لها اللي كاين واللي كاين انا يا لطم. ما بقيش معطي، ما لقيش احترام من هذه الخدمه 20 سنه، وما عاملونيش كما كان. جا واحد من ورايا عطاو
حسيت بشويه ديال الحقره. المهم قالت لها هذيك المديره ما يمكنش تمشي هكاك، ضروري ديري شي شركه صغيره وحنا نعاونوك. رحمه المهم فكرات، في الاخير اقتنعت على هذيك الخدمه اللي قالت لها هاد المديره، قالت لها واخا. مشات كانت حلت المهم شرات بيرو، شرات هذاك الشيء اللي غادي تخدم عليه، وكانت تخدم في البيت ديالها. حلت شركه صغيره كما كتشوفوا، انسانه يلاه باديه بشركه صغيره، سلفات من البنكه بشويه بشويه. هذيك المديره هضرت لها مع واحد المدارس، 3 المدارس، ولات شاده 4 المدارس تنظيف. بقات بشويه تكبرت الشركه ديالها، والناس بقاو كيعرفوها بالخدمه ديالتها، لان خدمتها متقونه، كيعرفوها انسانه اللي معقوله. حتى ولات الناس كيعرفوها، كبرات الشركه بشويه بشويه. هي هذيك سنه 97 رحمه خدات جائزه اول احسن سيده اعمال في اوروبا. وباش تاخدها الناس ولا تعرفها، كل شيء ولا عرفها. هي هذيك رحمه بدات تكبر الشركه ديالها، ما بقاش كدير حيت التنظيف، ولات كدير بزاف ريستورات، ولات كدير شركه ديال بزاف الحوايج. مهم كيف ما كتشوفوا القصه ديالي هي هذه كملات قصه انا حاولت باغي نشارك معكم هذه القصه، تشوفوا هذه السيده هذه كيف ما كتشوفوا، سيده اللي ماشي كيقول لك الطموح ما تيساليش، اللي عنده شي حاجه يديرها. ها هي كتشوفوها بدات من انسانه عاديه ربي يعطاها. وكما كتشوفوا رحمه كان امنيه ديالها تخدم في المغرب، وكتقولهم ان شاء الله. وكنتمنى التوفيق اي واحد، وشكرا بزاف بزاف، كنتمنى التشجيع ديالكم. وهذه هي قصه رحمه المتن. وان شاء الله في فيديو جديد كنتمنى اشتراك، ومرحبا بكم والف مرحبا.